السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم غنوجد معكم واحد الوصفة كتنفع بزاف ندسو على اللي كتجي الاطفال ديالنا وحتى حنايا. انا بالتجربة كنعملها لوليداتي وكنعملها حتى لراسي في هذا الوقت هذا. كما كتعرفوا كيكثر السعال، اللي هي الوصفة غنحتاجو فيها 3 ديال اللفتات، ها كما كتشوفوا معنا. وبعد ما غسلناهم وقشرناهم دابا وغنحتاجو السكر فيها، صافي 2 مكونات اللي فيها عادي. ومن الاحسن الا كان العسل الحر طبيعي حتى هو نعملوه ونحيدو السكر، الا ما كانش يعني السكر موجود. غادي نشدو ديك اللفتات ديالنا وغادي نحكوهم في الحكاكه الرقيقه. ها هما بعد ما حكيناهم غادي نضيفو عليهم، يعني كل لفته غادي نزيدو عليها معلقه السكر كما كتلاحظوا معنا. ها هي انت شفتوا اللفتة ماشي كبيرة، الا كانت الحجم كبير غادي نزيد السكر باش مع هاد اللفت هذا ناشف شوية، ما كيكون فيه الماء كنكتفي غير بملعقة 2 صافي. هذا ناشف. وصدقوني هاد الوصفة رائعة رائعة لعلاج السعال. حتى الا كنتو كتستعملوا الادوية عملوها حتى هي كتساعد بزاف. انا الاكثرية كان وليداتي كيجبروا عليها بلا ادوية. ها هي وغادي نجمعوها، نخلطوا ديك السكر مع اللفت وغنجمعوها في الزليفه بحال هكذا، وغادي نغطيو عليها بالفيلم اليمونتير، البلاستيك الغذائي، وغادي نخليوها شي 4 ساعات او 5 واحد المكان غير هيدا نحطوها ماشي في الثلاجة، فوق البوطاجي اولا فشي صافي. ونخليوها باش ديك السكر كيخرج لينا ديك الماء اللي كاينه في اللفت. ها وحده وجدتها انا من قبل باش تشوفوها، غادي غنخليها انا نيت غادي نستعملو من وليداتي. ها شوفوا ملي كيبقى معانا شو كيخرج لينا الماء، هو هذا الماء اللي كنعطيوه للاطفال ديالنا. اذا كان كيعجبهم اللفت رانا غنعطيوهم اللفت بكل شيء، ما كان شيء غنعطيوهم نحاولوا نشربوهم غير ديك الماء نصفيوه ونعطيوه له. هاي 3 د المرات بحال السيرو، 3 د المرات في النهار، في الفطور وفي الغداء وفي العشاء. ماشي ما كيهمش واش قبل الماكله ولا مور. الوصفه طبيعيه وممتازه، صدقوني غتجربوها وغتلقاو عليها راحتكم ان شاء الله يا ربي، وبالشفاء لكل مريض يا رب. صافي كنعطيوهم من ناع وكنخليوها كنغطيوها كنحتفظوا بها جانبا. كتصلح هذه نخليوها غير نعدلو غير اللي غنحتاجو، ما نعدلوش بزاف كميات بزاف. وصافي هذه الوصفه ديالنا. وإلا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه اشتركوا وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. يلا بألف صحة وسلامة، مع السلامة.